السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو اللي فات سولتكم واش بغيتو فيديو على قبل ال conversion tracking، وبزاف ديال الناس كما كتشوفوا هنا قالوا لي بغاو فيديو على ال conversion tracking. الا تفرجتي في هذا الفيديو من الاول حتى الاخر ما باقيش غادي يكون عندك اشكال في ال conversion tracking مع Google Ads، سواء كنتي كتبيع les services او لا عندك website ديال e-commerce. نبداو مورا ال intro. So قبل ما نهضروا الاخوان على كيفاش نصاوبوا ال conversion tracking، خاصنا نفهموا علاش غادي نصاوبوا ال conversion tracking. Conversion tracking الاخوان كيعطينا اهم KPI ولا اهم metric لاي compte ديال Google Ads كيخدم واحد ال business اللي هو legit، يعني ما كتخدمش شي حاجة illégale الى اخره. فاذا كان عندك site مثلا ديال ال e-commerce، ال conversion tracking هي اهم حاجة خاصك تفوكسي عليها الا بغيتي تخدم في Google Ads، حيتاش ال conversion tracking ماشي غير كيورينا شحال ديال ال sales اللي جبنا في Google Ads اولا في ال dashboard ديالنا، فهذاك ال conversion tracking هو اللي كي optimiser هذوك ال campaigns اللي كنصاوبوا حنايا باش نبيعوا بهم les produits. فالا ما كانش عندك ال conversion tracking ديالك مزيان، جوجل غادي يبقى غير كيسبيندي، ما عرفش فين جاو ال sales، ما عرفش شكون اللي شرا، ما عرفش شحال تشرا، ما عرف حتى شي حاجة. بحال جوجل تيبدا يسبيندي الفلوس ديالك بلا ما يعرف على ال website ديالك حتى شي حاجة. فال conversion tracking مهم بزاف الاخوان، سواء كنتي كتبيع les services او les produits. دابا باش نفهموا الاخوان بلي ال conversion tracking في جوجل كاينين جوج ديال الحوايج. كاين ال conversion tracking غير ب Google Tag اللي هو Google Ads Tag، وكاين ال conversion tracking الثاني اللي كنستعملوا فيه Google Tag Manager. فاشنا هو الفرق بيناتهم؟ هادشي اللي غادي نهضروا عليه دابا. غادي نحلوا الاخوان ال dashboard ديال Google Ads، غادي نمشيو لل conversions اللي كاينه في goals، وغادي نمشيو للسمري. هاد البلاصة هادي غادي تلقاو فيها كاع ال conversions اللي عندكم في ال account ديالكم، هادو كيتسموا account level conversion goals. غادي نكليكيو هنا الاخوان على create a conversion action. هنا الاخوان كنكليكيو على website، هنا غندير ال link ديال الموقع ديالي مثلا marketingschool.ma اللي هو الموقع ديالي، وغادي نكليكي على scan. كما كتلاحظوا هنا الاخوان عندنا جوج ديال les options باش نكريو هاد ال conversion actions اللي بغينا نصاوبو. الاولى هو اننا نستعملوا website events اللي هي اللي قلت لكم في الاول static وما كنحتاجوش فيها Google Tag Manager. كيفاش نديروا الاخوان نقدروا نصاوبوها؟ كنجيو لهنا باش نختاروا ال category ديال ال conversion ديالنا، واش هي add to cart ولا begin checkout ولا subscribe ولا purchase الى اخره. نفترضوا مثلا حنا عندنا submit واحد ال form بحال مثلا book appointment ولا sign up ولا request واحد ال quote، يعني هادو كلهم الاخوان الاغلبية فيهم تيكون عندهم الثمن هو نفسه في كاع ال conversions، يعني ما كايناش واحد ال valeur كتبدل ملي شي واحد كيدير هاد الاكشن، يعني كاع les contacts اللي غادي يوصلوك فهم عندهم نفس القيمة. فانا مثلا غادي نختار contact او لا submit lead form. هنا الاخوان غادي نختار page load، وملي شي واحد مثلا في ال site ديالي انا غادي يعمر واحد ال form وغادي يعطيني les informations ديالو، غادي نصيفطو لواحد ال page اللي هي thank you page. هذيك thank you page الاخوان هي اللي غادي نديرو هنايا. Donc ال URL غادي يكون هو marketingschool/thank you، او لا نقدروا نديرو see more settings لتحت هنا، وعوض ما نديرو هذاك ال exact URL فغادي نجيو لهنا ونديرو غير URL contains وغادي ندير thank you. غادي نهبطو هنا ال value، وهنا غادي نعطيو واحد static value اللي هي مثلا $15 لكل واحد جا داير هذاك ال sign up لهذيك ال form. بالنسبة لهذا ال count الاخوان، فهو الا ما كانش عندك site ديال e-commerce قليل بزاف فاش كتبقى تكونتي every time شي واحد كيعمر هذيك ال sign up form، فانت غادي تحسبها مرة واحدة، يعني conversion وحده واخا يعمرها بزاف ديال الخطرات. فغادي نخليوها 1 every كنستعملوها مثلا في ال e-commerce website، يعني كل حاجة شراها خاصها تحسب conversion، ماشي بحال الا دار واحد sign up. So غادي نخليها في 1. هادشي الاخر كامل الاخوان غادي نخليه كيف ما هو، وغادي نكليكي على done. فكما كتلاحظوا هنايا الاخوان كرينا دابا اول conversion ديالنا بلا ما نستعملوا لا كود لا حتى شي حاجة لحد الان. فشنو غادي ندير من بعد؟ غنكليكي على agree and continue. هنا عاد غادي يعطيني جوجل كيفاش نسيتابي هاد Google Tag باش نبدا نكوليكتي هادوك ال conversions اللي يلاه صوبنا. فغادي نكليكيو على setup، وكما كتلاحظوا هنا الاخوان عندنا الكود ديال Google Tag. فهاد Google Tag الاخوان غادي نحطوه في ال header ديال ال website ديالنا، واي واحد فيزيتا هذيك ال page اللي درنا ديال thank you فغادي تعتبر واحد ال conversion اللي la valeur ديالها $15 في هذه الحالة. فكما كتلاحظوا الاخوان الا كانوا عندكم اي conversions من شي contact form ولا شي sign up ولا شي quote ولا شي booking مثلا ديال شي event، فماشي بالضرورة تستعملوا Google Tag Manager، تقدروا تستعملوا غير Google Ads Tag اللي هو هذا، وتقدوا هاد ال event هنا تكوبيو هاد الكود وتحطوه عندكم في ال header ديال ال website، وحنا سالينا من ال conversion ديالنا. هذا كيبقى النوع الاول ديال ال conversions اللي نقدروا نصاوبوهم غير ب Google Tag بوحدو بلا ما نستعملوا حتى شي third party apps ولا website. Alors الاخوان دابا غادي ندوزو للنوع الثاني ديال ال conversion tracking، هو اللي فيه شوية ديال الخدمة، حيتاش غادي نبدا نستعملوا third party apps او لا Google Tag Manager. غادي نبدا لكم بال apps هما الاولين، وباش ناخذوا واحد ال exemple الاخوان غنخدموا على الناس اللي تيديروا ال e-commerce. يعني ال e-commerce الاغلبية فيهم تيهوستيو ال website ديالهم وتيخدموا ب Shopify. Shopify الاخوان. الاخوان دار واحد change كبير هذا العام في ال conversion tracking ديالو باش يسهل الماموريه على الناس اللي كيستعملوا Shopify. فهما introduce او او لا قدموا واحد النوع جديد ديال checkout سميتو checkout extensibility. هاد checkout هذه الاخوان ماشي بحال checkout القديمه. شحال هادي كنا كنهزوا ال conversion tracking codes وكنمشيو كنزيدوهم في checkout ديالنا، يعني في واحد البلاصة لتحت، باش نريكورديو كاع ال conversions وباش ناخذوا ديك ال data اللي تما ونصيفطوها ل Google Ads. دابا من نهار واقيلا 28 شهر 8 2024 حيدوا هاد المسالة هادي. الا كنتي داير ال conversion tracking ديالك في ال checkout راه ما بقيتيش غادي تريسيفي حتى شي event من ال website ديالك، يعني ال conversion tracking ما غاديش يبقى خدام بكل بساطه. فانا دابا غادي نشرح لكم الاخوان مثلا في Shopify كيفاش تقدروا تستعملوا واحد ال app اللي رخيصة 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 بزاف باش ديروا ال conversion tracking ديالكم، وكيفاش تليوها مع GA4 حتى هو، وكيفاش تصاوبوا ال conversion event بلا ما ديروا حتى شي كودات، بلا ما تكوديو نتوما لراسكم. ال app الاخوان سميتها Simprosys Google Shopping Feed، غادي نخلي لكم ال link في ال description. ما عندي معاهم حتى شي علاقة ولا حتى شي collab، ولكن هاد l'application غادي كنستعملها انا شخصيا في مجموعة ديال stores، vraiment كتسهل بزاف الماموريه، وماشي فقط كدير ال conversion tracking، فحتى الا كنتي عندك ال feed ديالك في Google Merchant Center فهي كتسينكي les produits من store ديالك ل Google Merchant Center، تقدر تزيد فيهم بزاف ديال ال attributes وتقدر تحسن من ال quality ديال ال feed ديالك باستعمال هاد l'application. فمن بعد ما نانستاليو ال app الاخوان غادي ديروا login بال compte ديال Google Ads ديالكم، يعني ال compte اللي فيه Google Ads account. و une fois الاخوان تعطيو l'accès لهاد ال app هادي ف automatiquement غادي تكري لكم كاع هذوك ال conversion action events. فكما كتلاحظوا هنا عندي ال add to cart، begin checkout، all purchase. وإلا مشيت لل compte ديال Google Ads ديال هاد ال client هذا لقاو نفس ال conversions اللي كاينين في Shopify. فهاد ال app هادي بطبيعة الحال الاخوان كتحتاج منكم واحد ال admin level access باش تدخل Google Ads وباش تكري هاد ال events هادو وتراكي ال conversions ديالك properly، وحتى la valeur ديال كل sale راه كتريكوردا properly في Google Ads. هو الاخوان غير خصنا نديرو حاجة وحده قبل ما نساليو، هي غادي خصنا نمشيو لل custom pixel tracking، نكوبيو هاد البيكسل اللي عندنا هنايا، then غادي نمشيو لل settings وغادي نمشيو لل custom events. من بعد غادي نديرو add a custom event، غنعطيوها واحد السمية، وهنا غادي نديرو paste لهذاك السكريبت، ومن بعد غادي نديرو connect. بالطريقة هذه الاخوان غادي نكونوا كونيكتينا Google Ads ديالنا ولينا كنريكورديو ال conversions بحال add to cart، begin checkout و purchases as well بلا ما نديرو حتى شي كود حنايا لراسنا. دابا الاخوان غادي ندوزو للجزء الثاني من هذا الفيديو هذا اللي غادي نهضروا فيه على ال conversion tracking باستعمال Google Tag Manager. اغلبية ديال الناس اللي كيخدموا بالسيتات ديال WordPress هما اللي غيكونوا كيواجهوا هذا المشكل هذا ديال ال conversion tracking، وانهم ياخذوا ال value ديال ال order ويصيفطوها ل Google Ads باش تريكوردا properly. المهم انا غادي نوريكم اسهل طريقه الاخوان باش ديروها، vraiment سهله، تقدروا تستعملوها في WordPress ولا في مواقع واحدة اخرى. اول حاجة الاخوان غادي نديرو، عندي مثلا هذا ال site هذا ديال ال e-commerce هذا ما فيه حتى شي conversion tracking في ال compte ديال Google Ads اللي مليين معاه. donc كما كتلاحظوا هنا ما كاين لا conversions، ما كاين لا add to cart، لا purchase، لا begin checkout، لا حتى شي حاجة الاخوان. هادشي كامل standard و default ديال Google Ads. اول حاجة غادي نديروها الاخوان هما غادي نانستاليو واحد ال plugin هو GTM for WordPress. غادي تكتبوا غير GTM وغادي تانستاليو هذا الاخوان، هو اللي غادي لينكي لينا Google Tag Manager مع الموقع ديالنا. بعد ما كنانستاليو الاخوان كناكتيفيو بطبيعة الحال. ملي كناكتيفيو الاخوان غادي نمشيو لل settings، Google Tag Manager، هنا فين غادي نلقاوه. اول حاجة غادي خصنا دابا نديرو هو نلينكيو Google Tag Manager مع هذا الموقع باستعمال GTM ID. غادي نمشيو لجوجل، غادي نكتبو Google Tag Manager، غادي ندخلو ال link الاول وغنديرو create account. هنا الاخوان غادي نعطيو السمية ديال ال company، انا في هذه الحالة غادي نسميها Fresh and Exotic. غادي ندخلو ال country والمعلومات كاملهم، وهنا غنديرو ال link ديال ال website ديالنا وغادي نختارو ويب. من بعد غنديرو create، غادي نديرو accept la terms ديال Google and there you go. حنا دابا سالينا ال création ديال ال compte، غنكليكي على OK. وهاد البلاصة ديال الاخوان غادي نكوبي هاد ال ID اللي كاين هنا وغادي نرجع لل dashboard ديال WordPress وغادي ندير paste. من بعد الاخوان غادي نختاروا off with no tweaks وغادي نديروا save. من بعد غادي نمشيو لل integration وغادي نمشيو لل WooCommerce وغادي نديروا الاخوان exclude tax from revenue و exclude shipping from revenue. من بعد غادي ندير save وحنا سالينا ال setup ديال Tag Manager في ال dashboard ديال WordPress. دابا غادي خصنا الاخوان نتيستيو ال connexion اللي كاينه ما بين ال site و Google Tag Manager، فغادي نكوبيو ال link ديال ال site ديالنا غير domain وغادي نمشيو ل Google Tag Manager. ولكن قبل ما نديرو ال preview ونتيستيو واش ال connexion خدامه مزيان، خاصنا نانستاليو واحد ال extension اللي كتعاون بزاف اللي هي Deprecated Tag Assistant Legacy. غنخلي لكم ال link ديالها في ال description as well. غادي نديرو add to Chrome وغادي نانستاليوها. ملي تانستالي الاخوان غنديرو ليها pin باش تبقى لنا ديما في البار هنايا. من بعد غادي نمشيو نديرو preview. فملي كنديرو preview كطلع لينا هاد ال page ديال Tag Assistant، فغادي نكتبو ال link ديال ال website ديالنا هنا وغنديرو connect. فهنا تيكون عندنا جوج ديال les pages، ال page الاولى هي هادي اللي طالعه فيها دابا connected، وال page الثانية هي هذه اللي فيها ال site ديالنا اللي غنبقاو نديباغيو فيه دابا ونشوفوا واش ال tag خدام ولا لا. فكما كتلاحظوا انا دابا كنشوف غير في ال site، كنشوف les produits، كنسكرولي ونطلع وننزل، نعاود ندخل لهاد ال page هذه مثلا اللي كاينه هنا، وغادي نرجع ل Tag Assistant هنايا. فكما كتلاحظوا ال page الاولى هاني دخلت ليها وكان فيها واحد ال link click، يعني كليكيت على شي bouton، ولا فتحنا هاد ال data layer هادي by clicking on هاد ال arrow فغادي يطلع لينا ال link اللي انا كليكيت عليه. donc link click وال page view بجوجهم خدامين دابا وكيتراكاو Google Tag Manager. من بعد الاخوان غادي نديرو add to cart. كما كنلاحظوا هنا انا ملي درت add to cart تزاد هاد ال produit هذا اللي هنا. فإلا رجعت لهاد ال page هادي غادي نلقاو فيها form submit اللي هي ال add to cart ديالي انا. donc form start و form submit هما ال add to cart. الحاجة اللي كتهمنا من هادشي كامل الاخوان هو ال checkout. فغادي نكمل ال checkout ديالي، غادي نكليكي على checkout، غادي نهبط لتحت وغادي نختار cash on delivery غير باش ندوز هاد ال commande هذا. donc ملي غادي ندير cash on delivery غادي ندير place order. فكما كتلاحظوا هنا ال order داز. غادي نرجعوا ل Tag Assistant الاخوان، وكما كتلاحظوا هنا ما كاين حتى شي event ديال ال purchase. علاش الاخوان؟ حيتاش حنا ما كنتراكيوش دابا events ديال e-commerce في ال website ديالنا. donc اشنو غادي خصنا نرجعوا نديرو؟ نرجعوا لديك ال app وغادي نديرو track e-commerce هنايا وغادي نديرو save changes. الا عاودنا درنا دابا refresh لهاد ال page هادي ورجعنا لل tag ديالنا فغادي نلقاو هنا بان كاين واحد ال event ديال ال purchase، ها هو فين كاين. donc هنا ال event ديال ال purchase الاخوان الا فتحناه غادي نلقاو كاع المعلومات اللي كاينين، اللي فيهم ال value بالضبط ديال ال order، اللي فيهم ال currency، ال SKU ديال ال product، والسميه ديال ال product، يعني كاع المعلومات كاملهم اللي تعطونا as واحد ال data layer. donc من بعد اخوان ما درنا هذاك ال test غادي نرجعوا لل Tag Manager وغادي نزيدوا اول tag ديالنا اللي هو Google Ads Linker. donc بكل بساطة غادي نسميوه مثلا Google Ads Linker، وهنا tag configuration غادي نقلبوا على Google Ads وغادي نختاروا conversion linker. هنا triggering غادي نديرو all pages وغادي نديرو save. بهذه الطريقة غادي نكريو Google Ads Linker. الدور ديال الاخوان هو واحد seamless connection ما بين Google Ads و Google Tag Manager. من بعد ما نكريو ال tag الاول ديالنا اللي هو Google Ads Linker غادي خصنا نصوبوا واحد ال variable. donc هاد ال variables هادو الاخوان اللي غادي نصوبوا هما اللي غادي يبقاو يتستعملوا tags ديال ال conversion tracking. يعني ملي نبغيو نصوبوا واحد ال conversion event اللي هو مثلا ال purchase فغادي نبغيو نعطيوه واحد ال value. so هذيك ال value الاخوان منين غادي ناخذوها؟ بطبيعة الحال من هاد ال API call هادو، بالضبط من هاد ال data layer اللي عندنا هنايا اللي فيها ال value وال transaction ID وهاد المعلومات الاخرين ديال ال order اللي كيدوزو عندنا ال clients ديالنا. donc غادي نمشيو لل variables وغادي نكليكيو على new. هنا غادي نسميوه v اللي stands for variable وغادي نديرو purchase value. هنا غادي نكليكيو على variable configuration وغادي نمشيو لل data layer variable. هنا الاخوان كيفاش غادي ناخذوا دابا هاد la valeur هادي اللي هي 5.99؟ علاش بالضبط 5.99 ماشي 19؟ حيت هاد السيد راه خلص 19 واقيلا اللي دوز ال order. علاش؟ حيت ال shipping ديالو تاكسكلود، راه حيدناه من ال app اللي عقلتو قبيلة. donc هنا الاخوان غادي ناخذوا e-commerce اللي هي هادي وغادي نرجعوا غنديروها بحال هكا وغنديروا point وغادي نزيدو نرجعوا لداخل ديال ال e-commerce كاينه value. donc غناخذوا هاد value كما هي وغنحطوها هنا. donc اي حاجة بغينا الاخوان كنمشيو e-commerce.currency ولا e-commerce.transaction ولا .value ولا .tax الى اخره. بهذه الطريقة هذه غادي ناخذوا ال value ديال كل order كيدوز. donc نكليكيو على save وكما كتلاحظوا هنا راه زدنا ال value. بنفس الطريقة غادي نكليكيو على new وغادي نكريو واحد ال variable جديد اللي غادي تكون فيه transaction ID. donc في عاوتاني، donc في transaction ID الاخوان غنكليكيو عاوتاني بنفس الطريقة وغادي نمشيو ل data variable وهنا غادي ناخذوا بنفس الطريقة copier coller، ما تكتبوش الاخوان، e-commerce وغنرجعوا غنحطوها هنايا transaction ID ها هي وغنديروا point وغادي نحطوها وغادي نديروا save. غادي نديروا new عاوتاني وغادي نسميوه v-purchase currency وهنا غنديروا variable configuration، la même chose عاوتاني الاخوان، data variable. هنا غادي نكوبيو e-commerce.currency كما مكتوبة هنايا وغنديرو save. دابا غادي نصاوبو ال tag ديال ال conversion tracking ديال ال purchase. donc غادي نمشيو لل tags وغادي نكليكيو على new وغادي نسميوه conversion tracking Google Ads purchase. tag configuration غادي نمشيو ل Google Ads وغادي نمشيو ل Google Ads conversion tracking. هنا الاخوان غادي نحتاجو لواحد ال conversion ID وواحد ال conversion label. منين غادي نجيبو هادو؟ غادي نرجعوا لل compte ديال Google Ads ديالنا وغادي نديرو create conversion action. هنا الاخوان غادي نختاروا website وغادي نديروا ال link ديال ال website ديالنا. هنا غنكليكيو على scan وهنا غادي نديروا الاخوان add conversion action manually. هنا غادي نختاروا purchase. ما تنساوش الاخوان ديروها as primary action في هذا ال account. راه مهم مهم بزاف انكم تحددوا ال primary conversion actions و secondary conversion actions. ال primary ديما خاصهم يكونوا. مثلا ال purchase، اولا في حالات كنتي كتبيع des services هما ال sign ups. اما ال add to cart وال begin checkout ديما خليهم secondary actions. دابا انا الاخوان غادي نعطيوه واحد السميه، غادي نسميوها purchase، وهنا غادي نديرو بطبيعة الحال use different values، هي علاش داير الفيلم كاملو. هنا غادي نخليو هادي في every، وهنا enhance conversions، make sure الدراري تكون check. منين نساليو هادشي كاملو غادي نديرو done، غادي نديرو save and continue. هنا عندنا use Google Tag Manager، وهنا عندنا ال conversion ID وال purchase label. هنايا هنا الاخوان غادي نرجعوا ل Google Ads وغادي نكوبيو ال conversion ID وغنحطوه هنايا، وغنرجعوا ثاني ل Google Ads وغنكوبيو ال conversion label اللي هي هذه وغادي نحطوها هنايا. ال conversion value غادي نكليكيو على plus وغادي ناخذوها من ال purchase value variable اللي صوبنا قبيله. بالنسبة لل transaction ID هي نفس ال transaction ID اللي عندنا هنايا، وال currency code هو ال currency اللي صوبنا قبيله. وبهذه الطريقة هذه الاخوان غادي نكونوا صوبنا ال value transaction وهادشي كامل من ال variables ديال Google Tag Manager. من بعد غادي نمشيو لل triggering. هنا triggering الاخوان غادي نكليكيو على plus وغادي نسميوه purchase trigger، وغادي نكليكيو على trigger configuration وغادي نديرو custom event. هاد ال custom event name خاصو يكون exactly كي بحال هذا اللي مكتوب هنا الاخوان. donc غنرجعوا عاوتاني لل data layer ديالنا وغادي نكوبيو purchase من هنا وغادي نحطوه في هاد البلاصة. من بعد غادي نديرو save. هنا الاخوان غادي نكونوا صوبنا ال conversion tracking ديال ال purchase بال value باستعمال Google Tag Manager. بنفس الطريقة الاخوان تقدروا ديروا ديال ال conversion tracking add to cart وال begin checkout وحتى add payment info. الا جيتو تشوفونا الاخوان راه غادي تلقاو هاد ال custom events وهاد ال data layers ديالهم كاملهم. donc تقدروا تستعملوا هاد add payment info as a custom event باش تريغريو add payment conversion tracking، و les infos كاملهم اللي غادي تستعملوا باش تصيفطوا ل Google Ads راه كاينين في هاد ال data layer. نفس الشيء عاوتاني الاخوان تقدروا ديروه في add to cart وتقدروا ديروه في begin checkout اللي هي هذه اللي كاينه هنا. donc عقلوا الاخوان، كنانستاليو Google Tag Manager، كنجيو لهنا كنديروا debugging، من بعد كنشوفوا شنو هما ال custom events اللي كاينين وكنستعملوا هاد ال custom events هادو as triggers، ودوك ال triggers الاخوان كيتريغريو واحد ال custom tags، وهذاك ال tag الاخوان كنلينكيوه مع Google Ads باستعمال ال conversion ID وال conversion label، واي info بغيناها كنصوبوها على اساس واحد ال custom variable، يعني كنكريو واحد ال variable جديد من هاد ال data layer اللي عندنا هنا. نتمنى الاخوان تكون هاد الطريقة هذه سهله، راه فيها واحد شوية ديال التعقيد، ولكن ثقوا بيا راه une fois تصاوب ال conversion tracking الاول ديالك راه غادي يجيك هادشي كامل والاخر ساهل. على اي نتمنى ان هاد المرحلة هذه من الفيديو ما تكونش صعيبة عليكم بزاف، وفهمتوا كيفاش تقدروا تستعملوا هاد ال custom events هادو اللي كيديتيكتيهم Google Tag Manager باستعمال هذاك ال plugin اللي درنا في ال site ديالنا، وراكم تقدروا تراكيو اي event بغيتوه الاخوان بال value ديالو من ال website ديالكم. دابا الاخوان حنا في المرحلة تقريبا الاخيرة اللي هي باش نسوبميتيو هاد changes اللي درنا. donc اشنو غادي خصنا نديرو؟ غنكليكيو على submit وهنا نقدروا نعطيو واحد ال name، مثلا انا مثلا غادي نسميه Google Ads done وغادي ندير publish and there you go. الاخوان دابا دوك changes اللي درنا كاملهم live، فغادي خصنا نديرو واحد ال final test باش نشوفوا واش ال tags ديالنا خدامين. so غادي نديرو preview عاوتاني وغادي نكونيكتوه. فكما كتلاحظوا انا درتها هنا، كما كتشوفوا الاخوان كاين view item list، view item، هادو هما ال items اللي طالعين دابا في ال site. وهنا كما كتشوفوا ال tags اللي fired هما Google Ads linker، donc ال linker déjà راه خدام. ال tag الاخر اللي باقي ما خدمش اللي ما تفايراش هو ال conversion event. so داكشي اللي غادي نديرو، غادي نمشيو لل site ديالنا الاخوان وغادي نزيدو شي produit كيف ما بغا يكون، نزيدو مثلا هذا ال produit هذا عاوتاني، وغادي نمشيو نديرو checkout. فغادي نهبطوا لتحت وغادي نديرو cash on delivery وغادي نديرو place order. فغادي نجيو لهنا، فكما كتلاحظوا الاخوان هذاك ال tag اللي كان هنايا طلع للفوق، يعني tags fired اللي هو هذا ديال Google Ads purchase. ولا بغينا نشوفوا واش جوجل بصح وصلاتو هذيك ال value اشنو اللي صيفطنا حنا لجوجل، فغادي نكليكيو هنايا باش نشوفوا ديال Google Ads. وهنا كما كتلاحظوا الاخوان عندنا ال event ديال ال purchase. الا فتحنا هذا ال event ديال ال purchase غادي نشوفوا باللي وصلاتو 3.99 ووصلوا ال currency ووصلاتو transaction ID as well. ولا جينا نشوفوا هنا الاخوان فكنلاحظوا باللي ال shipping راه داير 9.99، ولكن ال subtotal يعني شحال غادي غير يخلص هو 3.99، وهذيك هي la valeur اللي صيفطنا ل Google Ads اللي هي 3.99. فكما كتلاحظوا هنا الاخوان باستعمال Google Tag Manager قدرنا اننا نصيفطوا هاد المعلومات كاملهم ل Google Ads. فحتى الا مشينا ل Google Ads هنا ما غاديش يعطينا inactive ولا فيه شي مشكل ولا شي حاجة. فهذاك ال event اللي صوبنا ديال ال purchase طلع فيه no recent conversions، يعني راه كي ريكوردي دابا راه خدام، باقي غير ما وصلت حتى شي conversion. هاد ال conversion اللي دوزنا حنا دابا غادي يخص واحد شوية ديال الوقت عاد باش كتوصل. ل Google Ads. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو هذا الاخوان، ما بقاش عندكم مشكل مع Google Tag Manager وال conversion tracking بشكل عام. الا عندكم شي تساؤل في هذا ال subject هذا ما تنساوش تخليوه في les commentaires. انا دابا كنفكر الاخوان نبدا لكم واحد série جديدة وواحد ال course جديد ديال search engine optimization ولا ال SEO. الا كنتو باغيين cours فابور من A تال Z على ال SEO، ما تنساوش الاخوان ديروا like، subscribe، وتشيروا هذا الفيديو هذا، وكتبوا لي لتحت الا بغيتوا هذا ال course ولا لا. مرة اخرى نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. اللي خاصو مساعدة في Google Ads ولا في ال tracking ديالو يدخل ال site ديالي marketingschool.ma. ونتمنى انني نشوفكم في الفيديو الجاي. تهلاو في راسكم، بسلام عليكم.